انا قالت لي حبطي على la gare، يا salon de thé نشرب قهوة ونحبط. هي وراكي دايتني. نخطب فيك. شنو لها الشك؟ تخطب فيا. الطبيعي. ما نسكنش، انا نسكن في بومرداس. تهضري شباب ولا شوية، خلص قهوه. خلصي لي. لا لا، الحمد لله بودوره. صح راني نخدم. يا روحي ماذا خدمي مزوجتي؟ لا لا. اي كي كنعرض زوجي طيبي واحد الشباب منايا. اه. منا. مزوج هنا. دي منايا منا.